السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعرف مع بعض طريقة عمل غرزة الكوفية اللي انا اشتغلتها دي. الغرزة اللي انا اشتغلت بيها الكوفية دي من احسن الغرز اللي انتم ممكن تستخدموها في الخيوط الماكسي. طبعا الخيط هنا كان اصلا مش سميك ولا حاجة، ده كان خيط ستوك فوليا او فلايا، مش عارفة بصراحة بيتقال عليه ايه بالظبط. فالمهم انا اشتغلته على 3 فتلات علشان يديني نتيجة الكوفية اللي انا هحط لكم دلوقتي صورتها على الشاشة باللون الاوف وايت. فاتمنى كده يا رب فيديو النهاردة تستفيدوا منه. ويلا كده بينا نبدأ على تفاصيل الفيديو النهاردة ونقول بسم الله. كمان بفكركم اللي حابب يعمل الشراشيب بالطريقة دي هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. فيلا كده بينا نبدأ ونقول بسم الله. الخيط اللي انا هشتغل بيه معاكم هو خيط اليزا ماكسي. عايزه اقول لكم ان الكوفيه دي انا اشتغلتها بابره مقاس 6.5 على 3 فتلات. برضو اليزا ماكسي ده اللي هيشتغل بيه هيشتغل بابره مقاس 6.5. طبعا طول الكوفيه زي ما تحبوا الطول يكون 180 سنتي او مترين، فالطول ده بيكون راجع ليكم انتوا. هنعمل عقده بدايه. طبعا الكوفيه بنشتغلها بالطول مش بالعرض، يعني انا هنا اشتغلت الكوفيه بطول 180 سم بدون الشراشيب. طبعا مش بنلتزم بعدد سلاسل معين ولا اي حاجه خالص، هي بس بنوصل للطول المناسب اللي احنا محتاجينه ونبدا نشتغل الغرزه بتاعتنا. هنا طبعا انا بشتغل معاكم عينه، فهرتفع كده عدد من السلاسل. انا كده خلاص كاني وصلت بالظبط لطول الكوفيه المناسب. هعمل ايه؟ هرتفع سلسلتين وهبدا اروح في ظهر السلسله وابدا اشتغل في الارتفاع اللي بيكون ورا ده نص عمود. الغرزة اللي بعدها نص عمود. السطر الأول ده كله بيكون مكون من غرزة النص عمود. هي الكوفية دي من تكرار سطر واحد بس، أهم حاجة نعرف من السطر التاني هنشتغل فين بالظبط. هخلص كده السطر ده كله من غرزة النص عمود وبعدين أرجع لكم. أنا كده خلاص بعد ما خلصت السطر الأول هبدأ إن أنا أرتفع سلسلتين. عايزين ناخد بالنا مع بعض بقى احنا هندخل فين بالظبط. أنا هقلب الشغل كده. بصوا كده حرف الفي ده، شايفين حرف الفي ده؟ انا ماليش دعوه بيه خالص، انا مش هشتغل في الحلقتين بتوع حرف الفي ده ولا تحت حرف الفي. امال هدخل فين؟ شايفين تحت حرف الفي كده؟ شايفين الحلقات دي؟ طيب اهم حاجه برضو هنعرف ان احنا ندخل فين بالظبط في الحلقات دي، لان انا عندي 1 2 1 2. شايفين؟ طيب لما نلف الشغل كده شايفين الحلقه دي في عندي حلقه مايله. شايفين كده عندي حلقه مايله. الحلقه اللي بعدها حلقه مايله، شايفين؟ باينه خالص حلقه مايله كده نازله للسطر اللي تحت، وحلقه جايه مستقيمه كده، حلقه جايه مايله للسطر اللي تحته وحلقه مستقيمه. انا هدخل في الحلقه المستقيمه دي. انا كده ارتفعت سلسلتين. شايفين الحلقه المستقيمه هي عندي واحده نازله للسطر الاول وعندي اللي هي جايه مستقيمه دي. هلف كده وادخل في الحلقه دي، اسحب الخيط واشتغل نص عمود. طيب شايفين الحلقه اللي جايه بميل للسطر اللي تحت دي اهي باينه خالص اهي. هروح للحلقه بقى اللي بعدها. خدوا بالكم وركزوا في النقطه دي كويس علشان محدش يحصل معاه اي تزايد. شايفين اشتغلت في واحده، هسيب الحلقه دي واروح في اللي بعدها واشتغل نص عمود.
شايفين في حلقة اهي جاية بميل، والحلقة اللي بعدها اهي. شايفين انا بدخل في الحلقة دي، الحلقة اللي جاية بميل والحلقة اللي بعدها. هسيب اللي مايلة دي واروح في اللي بعدها المستقيمة دي واشتغل نص عمود. هسيب اللي مايلة دي واروح في اللي بعدها اللي هي المستقيمة دي واشتغل نص عمود. بدخل في اللي بعدها اشتغل نص عمود اهي. الغرزة شايفين مايلة اهي، انا بدخل في المستقيمة دي اهي، بدخل في المستقيمة دي. هكمل كده لحد ما اوصل لاخر السطر وبعدين ارجع لكم. انا كده جيت لاخر السطر، هبدأ ان انا ارتفع سلسلتين، 1 2 وهلف الشغل. شايفين الحلقة دي حرف الفي اهو، بدخل في الحلقة اللي تحته. حرف الفي اهو بدخل في الحلقة اللي تحته، هي بتكون تحته على طول، علشان بين حرف الفي ده وحرف الفي ده في شايفين ضلع مايل اهو، ماليش دعوه بيه، انا بنزل في الضلع او في الحلقه اللي تحت حرف الفي. شايفين حرف الفي اهو، شايفين بنزل كده في الحلقه اللي تحته اهو. اللي بعده حرف الفي اهو، بنزل في الحلقه اللي تحته. محدش يروح يدخل في الحلقه اللي جايه بميل دي. شايفين هي جايه بميل اهي اهي، دي ما بدخلش فيها. اللي جايه بميل مش بدخل فيها يا بنات. تمام. هبدأ ان انا الف الخيط على الابره دي كده اللي تحت حرف الفي اهو. شايفين واحده جايه بميل واحده جايه بميل، انا بدخل في الضلع اللي هو جاي مستقيم ده. هلف الخيط. شايفين الضلع المايل اهو، ماليش دعوه بيه، انا بروح اللي هو تحت حرف الفي على طول بدخل فيه. خدوا بالكم علشان محدش يحصل معاه تزايد في الغرزه. الضلع المايل اهو ماليش دعوه بيه، انا بروح شايفين حرف الفي اهو، بنزل اهو الضلع اللي تحته على طول. ببدأ ان انا اكرر الضلع المايل اهو، الضلع المستقيم اهو، اشتغل نص عمود. ضلع المايل، الضلع المستقيم اهو، كده انا وصلت لاخر السطر. هبدأ ان انا ارتفع سلسلتين وهلف الشغل، وهبدأ برضو في الحلقة اللي هي بتكون تحت حرف الفي اشتغل نص عمود اهي تحت حرف الفي على طول اهي. الضلع المايل اهو، بدخل في الضلع اللي هو اللي جاي مستقيم ده. شايفين الضلع المايل اهو، الضلع المستقيم اهو. هنبدأ بقى ان احنا نكمل بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لاخر السطر، وبعدين نرتفع سلسلتين ونلف الشغل ونبدأ نشتغل بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها دي. وهتبدأ تتكون معانا بارتفاع السطور الغرزة الجميلة دي. الغرزة دي حلوة جدا في الخيوط الماكسي. اتمنى كده يا رب فيديو النهارده تكونوا استفدتوا منه. مستنيه رايكم في التعليقات في الكوفيه بتاعتنا النهارده والغرزه بتاعتها. بفكركم بقى لو لسه مكملين معايا الفيديو لحد دلوقتي وناسيين تعملوا اشتراك للقناه، انزلوا دلوقتي اضغطوا على كلمه اشتراك، واهم حاجه ما تنسوش تفعلوا الجرس. وكمان لو عجبكم الفيديو اضغطوا لي كده على اللايك وشير مع الاصحاب علشان الكل يستفيد، وشاركوني كده كمان بتشاهدوني من اي بلد. اشوفكم كده على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.